غني أبدا. سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان رافع السماء بغير عمد، سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا، سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحد، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والرسل. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله، فإن التوحيد رأس الطاعة، وعليكم بالسنة، فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدع، فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق، فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان، فإن الله يحب المحسنين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، واخذل الكفرة والمشركين واليهود والنصارى والهنود والمجوسيين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان أينما كانوا ومن كانوا. اللهم انصر المجاهدين في كشمير، اللهم انصر المجاهدين في غزة، اللهم انصر إخواننا المظلومين المسلمين في كشمير وفلسطين. اللهم ارحم واحفظ وانصر وافتح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصرنا بالقرآن العظيم، اللهم افتح لنا بالقرآن العظيم، اللهم اغفر لنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم احفظنا بالقرآن العظيم، اللهم ارزقنا بالقرآن العظيم، اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وآناء النهار. اللهم أنت اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم يا شاهدا غير غائب، ويا قريبا غير بعيد، ويا غالبا غير مغلوب، اجعل لنا في أمورنا فرجا ومخرجا، وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن صاحبنا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسحهم على مكانتهم فلا يستطيعون المجيء ولا المجيء إلينا. اللهم اعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم. اللهم ارحمنا واعف عنا واغفر لنا وانصرنا. اللهم اكفناهم بما شئت وبمن شئت وكيف شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون.